تمام. اعطونا نصور، اعطونا حط تصوير، بس شباب. افتح تصوير. مو مجال، مو مجال شباب، بس اعطوه مجال يصور، اعطوه مجال. أنا بقدم بهاي المظاهرة الكريمة والحشد هذا الكبير إن شاء الله بإذن رب العالمين، إن شاء الله على إسقاط هذا النظام يلي كانوا هم الضحايا أطفال. أنا عندي طفل بده الدخول على تركيا، ما له علاج هون، أخذناه على المشافي المحرر، قالوا بده صورة أشعة، وصورة الأشعة حصرا موجودة بتركيا. فات على تركيا، باليوم اللي فات فيه على تركيا صار فيه زلزال، شالوه الحكومة التركية وقالوا دخلوه على سوريا، مش وقت علاجه. صار له شهر ونص الطفل عم بيموت، بيراجع دم، بيستفرغ دم، ما بياكل، ما بيشرب. طيب هذا الطفل مو من حقه الإنسانية؟ هذا الطفل شو ذنبه؟ شو الذنب اللي ارتكبه لحتى يموت كل يوم واحنا بنتفرج عليه؟ شو نعمل؟ أنا بناشد الجامعة العربية والأمم المتحدة إنه بهوم الشمال السوري بيدلب يفتحوا لنا طريق للجرحى، يفتحوا لنا طريق للجرحى والمرضى اللي هم أطفال بس لحتى يتعالجوا. مش معروف، لأنه صورة الأشعة هي بتحدد مرضه وهي بتحدد شلون بده يعالجوه وشو الأدوية اللي بده يعطوه إياها. الأطباء قالوا ما بنقدر نعطيه أي شيء، مثل ما أنت شايف أخوي، مثل ما أنت شايف. قد ايه صار له هيك؟ صار له هاي رح يصير له تقريبا 3 شهور 4 شهور على نفس الحالة، ولا حد ناشد هذا الطفل ولا حد ساعده. الطفل قاعد بيموت. تخيل يا اخوي، انت كاميرا حرة وتوصل اوجاع الناس، واللي بس بتوصلوا التصوير المظاهرات. الطفل بيهم امره، عم امره بيهمك وبيهم الكاميرا. تمام، حلو، الدنيا بخير. هذا الطفل بده مناشدة، مو بس لهذا الطفل. أنا بقدم مناشدة للجامعة العربية وللأمم المتحدة ولحكام العرب إنه أطفالنا عم بيموتوا بالخيم، أطفالنا يوميا عم بيموتوا بالخيم. ليش ما نأمن طريق لهالأطفال هاي يدخلوا ويتعالجوا برا؟ هاي الأطفال ما ذنبها شيء، هذول لا بيعرفوا حريات ولا بيعرفوا ثورات ولا بيعرفوا شيء. ساعدنا باتشن فوق دخيلك، ساعدونا باتشن داخل هالطفيل على تركيا يعني ما مو ما كل شيء بس ان شاء الله رب العالمين نحاول. ان شاء الله، ان شاء الله يا ابني. يا اخوي، وناشدكم بالله، وناشدكم بالله يا الجامعة العربية، يا أمم متحدة، خلي مرة بالحياة يكون عندكم إنسانية. خصصوا مكتب لمعالجة الجرحى والمرضى، دخلوا الجرحى والمرضى اللي عم بيموتوا بالخيم. في أطفال كثير عندنا بالخيم عم بيموتوا وبدهم مشافي، ولكن للأسف الشديد، للأسف الشديد إنه عم بيموتوا بالخيمة بدم بارد وما بنقدر نعمل لهم شيء. ليش؟ احنا بشر واللي مش بشر، احنا بشر واللي مش بشر. احسن البشر واحسن البشر. شكرا لكلمتك الحلوة، بس ولكن انت توصل رسالة على ربما هم يلي الجامعة العربية والامم المتحدة يعتبرونا انه احنا بشر، يعتبرونا انه احنا بشر ويساعدوا اطفالنا يلي قاعدين بيموتوا بالخيم. اطفالنا عم بيموتوا بالخيم وما حدا عم يساعدهم ولا الانسانية. الانسانية عند الشعوب ماتت، عند الجامعة العربية ماتت. املي بالله كبير انه الجامعة العربية راح تساعد الاطفال وتفتح لهم طريق لمعالجة المرضى والجرحى. تكبير حبيبي، الله يسلمك. تكبير. الله اكبر.